بفضل رب العالمين كملنا هذا البيت، أرضية والجدران والإزارة، وإن شاء الله عندنا اليوم شربت، راح نشربت الأرضية. عندنا البورسلين هذا 60 في 60 السعودي، وطبقناه تطبيق، احنا ناشرين التطبيق مالته سابقا، يعني الطريقة مالته. طبقناه بسمنت اللي هو بسيس وشربت، زائدا خبطنا ويا شربت ال SBR. فنلاحظ دائما يعني هواي العالم تسأل شنو النوعية الزينة اللي بالسوق وشنو الناجح، واكو ناس يسألون ما جاي ينجح عند يعني الأرضية البورسلين، ليش يشكون من عنده وما ينجح؟ فنجاح البورسلين بالعمل مالته. انا بالنسبة لي ما جاي احكي عن نفسي، بس جاي احكي لكم يعني عن الشغل مالته. البورسلين اذا اشتغلوه بصورة صحيحه، الفواصل مالته يكون مليم ونص، يعني مو اقل من مليم ونص، مليم ونص وانت صاعد للمليمين ممكن، اقل ما يصير، على مود ياخذ التمدد براحته، يعني يتمدد البورسلين. وبالنسبة للنوعيات اللي بالسوق، اكو هواي نوعيات زينة، مثل اكو الايراني بها شركات يعني محترمة وزينة وما بها مشكلة، مثل التبريز، المرجان، الميلاد، هذني نوعيات يعني معروفة ما يحتاج. حتى السعر مالته يعني مو رخيص، يعني اقل متر مالته بالتبريز والمرجان يطلع 10 دولار تقريبا، يعني على دولار اليوم تقريبا يطلع ب16,000، 15,000. فالسوق كل شيء بيه. يعني انا همينة جاي الاحظ بالتعليقات الناس تسأل، يسألون عن البورسلين او شنو الافضل، يعني البورسلين ما يريدون يطبقون الكاش، فيسألون يقولون يابا احنا نريد نطبق البورسلين زين او جرانيت او يعني ما شابه ذلك. المهم بالنسبة للأرضيات ارجع واقول لكم الماركات الثابتة اللي بالسوق ما يحتاج يعني نتحدث عنه. المهم يعني شيء مرتب اكو بالسوق، واكو زين واكو مو زين. بالنسبة للزين اسعاره معروفة من 10 دولار وانت صاعد، هاي بالنسبة للبورسلين النوعية الجيدة. واذا نجي على الانواع الرديئة، يعني موجود كل شيء موجود بالسوق، يطلع المتر مالته تقريبا النوعيات المو زينة يبدي من 7000، 6000، 7000، ينتهي ب9000. هاي بالنسبة للبورسلين اللي موجود بالسوق. فإذا أنت تقول بيتك وتريد شي زين، اخذ الزين، يطلع النتائج عندك روعة، يعني فشي مرتب يطلع عندك. هنا عندنا الغرفة هذا بي سويت، وعندنا هنا غرفة ثانية هنا جانبي، وصحيات على ايدي اليمنى. فالاعتناء مطلوب، يعني بالعمل مطلوب الاعتناء، لازم يكون عندك يعني خبرة بشغل السيراميك والبورسلين. فهواي يعني ناس يشكون من شغل البورسلين، يابا ما نجح، وهذا يقول قفع، وهذا يقول يعني كلها سببها اللي يشتغل، يعني اللي يشتغل بشغل البورسلين. فهو السبب وين؟ يعني بالضبط مالت التطبيق. فعندنا هنا هذا تواليت، وعندنا هنا الصحيات، وهذا الحمام. احنا حاليا ان شاء الله اليوم عندنا شربت ارضية. وهذا المطبخ ناشرين احنا سابقا. عندنا هنا هذا الدرج، وان شاء الله راح نشربت البيت ونسلم البيت. يا ربي ان شاء الله عتبته خير على ابو البيت ويتوفق به. اي استفسار ان شاء الله على شغلة البورسلين، انا اخوكم ابو عباس. اي شيء يعني شو تحتاجونه بالنسبة للبورسلين انا خادم لكم. في الله.